أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أعصهم عددا واقتلهم بدلا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالهندوس، اللهم عليك بالصليبيين، اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم قلهم كما أخذت عادا وثمود. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك المسلمين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المهاجرين والمجاهدين يا رب العالمين. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. يا رب المسلمين، يا رب المؤمنين، يا رب الموحدين، يا رب المهاجرين، يا رب المجاهدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كشمير وفي فلسطين وفي شام وفي برما وفي أراكان وفي كل مكان يا رب العالمين. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، ارحم أعمالنا ولا تنظرنا سوء أعمالنا. اللهم من أرادنا وأراد بلدنا باكستان بسوء فاشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدميره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم أعزنا ولا تذلنا وأكرمنا ولا تهنا وانصرنا ولا تنصر علينا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.